حسيت بالملل بصراحة، وبنفس الوقت شوفوا بنفس الوقت اليوم جميل. اتوقع اني لو اخذ السيارة وبطلع من بيتي وبسوي فيها جولة راح استمتع اكيد. يلا بسم الله، خلينا بس ننزل من الكرسي ونروح لعند السيارة بالجراج. راح اخذ السيارة وراح اطلع اسوي جولة بالمدينة وان شاء الله راح اغير جو. يلا تمام، خلينا بس نروح للجراج وناخذ what؟ السيارة مو موجودة بالجراج. والله السيارة مو موجودة بالجراج. لا، السيارة انسرقت يا شباب، السيارة انسرقت مني، متأكد. دائما سيارتي بخليها هني بالجراج. شوفوا حتى بوابة الجراج كلها مو موجودة، كلها تكسرت. يعني في حرامي اجى لهني وكسر البوابة واخذ السيارة. يا الله، شنو بدي اسوي؟ شلون بدي احصل سيارتي مرة اخرى؟ ما ادري وين ممكن انها تكون، بس مع ذلك ما راح استسلم ابدا ابدا، بالعكس راح ادور عليها بكل مكان لبين ما القاها. بس وين ممكن اني ادور؟ ترى المدينة جدا كبيرة، الله اعلم. شوفوا احسن شيء بسويه هلا اني بروح اطلب المساعدة من عند جاري. لو صرنا اثنيناتنا ندور احسن من اني ادور لحالي اكيد. طيب خلينا بس اروح لعند جاري. طبعا هذا هو بيت جاري، وبطلب منه انه يساعدني بالبحث على السيارة. جار جار اطلع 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 بسرعة بسرعة يا جار، ارجوك ارجوك تعال. جار، okay الحمد لله اجا. السلام عليكم يا جار، السلام عليكم، الحقني ارجوك. خير ان شاء الله، شنو صاير لك؟ اللي صاير يا جار ان سيارتي مو موجودة بالجراج، سيارتي انسرقت. شلون انسرقت منك؟ والله ما ادري، بس لما رحت للجراج لقيت البوابة كلها مكسرة والسيارة مو موجودة. اتوقع ان في حرامي كسر البوابة واخذ السيارة. هلا خبرني شلون اقدر اساعدك يا جاري؟ لو سمحت المطلوب منك انك تطلع معي لحتى ندور السيارة، ندور مع بعض احسن من اني ادور لحالي. اكيد اكيد، خلينا نبلش ندور من هلا. اي اكيد، يلا لو بدينا ندور هلا احسن. تعال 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 يا جار، خلينا نقسم الادوار. انا راح ادور من هذا الاتجاه وانت روح دور من هذا الاتجاه لبين ما نحصلها ان شاء الله. تمام، يلا يلا روح. يلا يلا روح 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 من اتجاهك، يلا، وانا راح اروح من هذا الاتجاه. تمام، خلي بس نشوف. اي والله جاري قاعد يساعدني الحمد لله وقاعد يدور معي على السيارة. هلا خلي بس اروح اني من هذا الاتجاه وبحاول ادور عليها لبين ما القاها. بس المشكلة شنو؟ المشكلة ان المدينة جدا كبيرة، شلون راح يقدر القاها؟ يمكن انها تكون باي مكان بالمدينة. خلي بس نتأكد، نشوف من هني، نشوف من هني. طبعا ممكن انها تكون جنب احد البيوت، يمكن انه يكون اللي سرقها هو واحد من جيراني. لحظة خلينا نشوف من هني بعد ما في شيء. خلينا نواصل لقدام. راح اظل ادور ان شاء الله من هني لبين ما تغرب الشمس، ما راح استسلم ابدا ابدا. كل مجهودي راح على الفاضي، طول اليوم وأنا عم بدور وما لقيتها بأي مكان. تقريبا تجولت بكل شبر بالمدينة بس ما قدرت إني ألقاها. خلاص لازم إني أستسلم بس هي لحظة، يمكن إنه يكون جاري لقاها. اي والله كل شيء وارد. خلي بس ارجع بسرعة وبشوف جاري، يمكن انه يكون لقى السيارة. يا رب يا رب، هو الامل الوحيد هلا. يمكن اني ما لقيتها بهذا الاتجاه وهو لقاها بالاتجاه الثاني. يلا خلي بس ارجع وبنتظره لبين ما يرجع ان شاء الله، وان شاء الله انه يكون جاب لي خبر حلو. نقول بس ان شاء الله. بس هي يا اخي شنو ضيعت اتجاه البيت؟ okay من هذا الاتجاه بيتي. تمام يلا خلي بس ارجع للبيت وبنتظر لبين ما يجيني جاري بخبر حلو ان شاء الله. يلا خلينا بس نرجع من هني. تمام تمام، قربنا ان نوصل. لحظة، جاري مو موجود لحد هلا، ما رجع. اي والله. لحظة، okay اجا. بس هي ليش راجع على رجوله؟ اتوقع انه ما لقى السيارة. شنو هي الورطة يا اخي؟ هذا هو املي الوحيد، خلاص وتبخر. السلام عليكم يا جار. وعليكم السلام. مع الاسف يا جار، دورت بكل مكان بس ما قدرت اني القاها. ما قدرت تلقاها؟ طيب يا أخي لازم أقتنع إنه خلاص السيارة حقي راحت وما عاد ترجع إلى الأبد. شكرا إلك أنت على كل حال يا جار، شكرا إلك والله تعبتك معي. العفو العفو، الله يعوض عليك على كل حال. شكرا شكرا إلك مرة أخرى، الله يحميك، شكرا إلك. يلا هلا تصبح على خير. تصبح على خير وعافية يا جار، تصبح على خير، شكرا إلك مرة أخرى، السلام عليكم. خلاص السيارة راحت إلى الأبد، بس شوفوا ما راح أستسلم، بكرة إن شاء الله راح أطلع أدور عليها مرة أخرى، ما راح أستسلم لبين ما ألقى السيارة. يلا تمام، خلي بس أفوت هلأ أنام، وبكرة الصبح راح أواصل بحث على سيارتي. Okay، طلع الصبح، لازم اني اطلع هلا بسرعة وبدور السيارة. صح ان اللي قاعد اسويه بدون اي فايدة لاني ما لقيتها بالامس، بس مع ذلك يلا راح اسوي محاولة اخرى، وان شاء الله ان اليوم بقدر اني القى سيارتي ان شاء الله. طيب، بالامس رحت من هذا الاتجاه ودورت من هذا الاتجاه، شنو رايكم لو اليوم نروح ندور من هذا الاتجاه؟ يمكن ان تكون السيارة موجودة بس جاري ما انتبه عليها، يمكن كل شيء وارد. يلا راح نبلش ان شاء الله رحلة البحث من هلا، وان شاء الله انه يكون هذا اليوم يوم موفق. بس هي شنو هذا الكسر اللي موجود بجراج بيت جاري؟ والله ما ادري ليش في بلوكة مكسورة، والله غريبة بصراحة، يمكن انه مو منتبه عليها. اتوقع اني لازم اخبره، لازم اقله لحتى يجي يصلح الجراج حقه. بس هي الباب مفتوح، هو وين راح؟ والله ما ادري. يلا اتوقع اني ما يصير اني افوت لبيته بدون اذنه او هو مو موجود. خليني بعد اقفل له الباب، يمكن انه لا سمح الله يصير اي شيء او يفوت حرامي للبيت. خلي اقفل له الباب احسن. بس والله غريب يا اخي، شلون انكسرت هاي البلوكه؟ بلوكه من ال emerald صلبه من المفروض، شلون لحظه، شنو هذا؟ هي مو سيارتي ولا اني غلطان؟ والله هي متاكد. ثواني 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 بس، خلي ارجع لبيتي وبفتح الجراج وبتاكد. متاكد ان هي سيارتي، نفس المظهر، نفس اللون، نفس الشكل، نفس النوعيه، نفس كل شيء، متاكد ان هي سيارتي. ثواني خلي بس اخذ هذا ال pickaxe من هني. Okay تمام، وبنزل وبفتح الجراج. راح افتح الجراج حتى بدون علمه لاني متاكد ان السيارة اللي موجودة جوا هي سيارتي. Okay تمام، خلينا بس نرجع ونكسر بلوكه ال emerald ولحتى نقدر نفوت للجراج ونتاكد. خلي مثلا نكسر هي البلوكه. Okay تمام، كسرنا هي البلوكه، فوت للجراج. والله سيارتي نفس النوعية، يا الله، يعني ما كنت اتوقع ان سيارتي قريبة مني لهي الدرجة، وان الحرامي اللي سرق سيارتي هو نفسه جاري اللي ساكن جنبي. شنو هذا الورع؟ والله لاوريه. لحظة واحدة بس، راح افوت لبيته حتى بدون اذنه وراح اوريه شلون يسرق سيارتي. وينك يا جبان؟ تعال هني، تعال، شلون بتسرق؟ What؟ مو موجود هني، مو موجود بعد هني. خلي بس ادور عليه. والله يا اخي حتى لو فتت لبيته بدون علمه ما في مشكله، المهم اني لازم انتقم منه. شلون بيسرق مني سيارتي وبيخبيها بعد بالجراج حقه؟ شنو هذا الورع؟ لحظة واحدة بس، لك وينه؟ ليش مو موجود؟ والله ما ادري، لك اتبخر ولا شنو؟ حتى بيته فاضي، شنو اللي عم بيصير؟ والله ما ادري، بس على كل حال يلا لازم اني انزل بسرعة بسرعة وبجيب السياره، ما لازم اني اخلي سيارتي بهذاك الجراج الغبي. يلا خلي بس نكسر كل البلوكات، راح نكسر شو اسمه مكان تقدر انها تعبر منه السياره. خلي بعد نكسر هذا البلوكات ونكسر بعد هاي البلوكات ونطلع السيارة من هني. خلي بس نشغلها. Okay شغلنا السياره، وهلا خلينا بس نطلعها ونحطها برا بالطريق. Okay راح احطها مثلا هني. شوفوا اني ما راح اكون حرامي مثله، لا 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 لا، ما راح اكون حرامي زيه، بالعكس راح ارجع له كل بلوكات ال emerald. ايه كنت بقدر اني اخذ هذول البلوكات، بس راح اكون احسن منه وما راح اتصرف مثله. يلا خليني نرجع له بعد حتى ال button راح نرجعها بنفس المكان. وهلا خليني اخذ سيارتي وبرجعها للجراج. بصراحة مو متاكد يا هل ترى بفرح ولا بزعل ولا بعصب ولا شنو. فرحان لاني لقيت سيارتي، وبنفس الوقت زعلان لان الحرامي طلع جاري. يلا على كل حال خلينا بس نفوت السيارة لهذا المكان. Okay تمام، نحط السيارة هني. حلو. وهلا لازم شو اسمه، هي بس صدمت السياره، خلينا نحطها هني. هلا لازم اني ما اكرر نفس الغلطة او اللي سويتها المرة اللي راحت. بالمره اللي راحت كنت مسوي بلوكات ضعيفة هني، لهيك قدر جاري انه يكسر البلوكات وياخذ السياره. بس هي المرة راح احط ان شاء الله بلوكات جدا قويه، راح احط بلوكات صلبه لحتى احمي السيارة من السرقه. في عندي صندوق حاطط فيه البلوكات موجود فوق. لحظة خلينا بس نصعد ونشوف الصندوق، وراح احاول اني اختار اصلب او اقوى بلوكه من البلوكات. ثواني خلينا بس نشوف. في عندنا حجر، لا الحجر ضعيف، dirt، ال dirt ضعيف، خشب، obsidian. Okay obsidian، obsidian. وفي عندنا بعد نوعية اخرى من الحجر وصوف. اتوقع ان ال obsidian راح يكون افضل خيار. بال obsidian راح تكون السيارة محمية 100% ان شاء الله. يلا تمام، راح اقفل جراجي بال obsidian ان شاء الله. خلي بس نحط ال obsidian بكل مكان لحتى نامن السياره. وهلا راح انتظر لحتى يرجع جاري، بس يا هل ترى راح يرجع ولا لا؟ لان بيته فاضي. والله ما ادري. على كل حال راح انتظر هني لحتى يرجع.